الآن نمر إلى الخاصية الثالثة. إذا كان P و Q دالتين حدوديتين، alors la limite lorsque x tend vers plus l'infini de P de x sur Q de x égale à la limite de AN x à la puissance n sur BM x à la puissance n. إذن P عبارة عن دالة حدودية. كما تعرفنا في الطريقة السابقة لتحديد هذه النهاية نأخذ أكبر درجة اللي هو AN x avec n égale degré de P et m égale à degré de Q. Et Pm c'est le coefficient du terme x à la puissance m et Am c'est le coefficient du terme x à la puissance n. نذكر ببعض النهايات. لدينا النهاية 1 على زائد ما لا نهاية تساوي 0 و1 على ناقص ما لا نهاية أيضا تساوي 0. ثم نستعين بعض الخاصيات السابقة. إذا كان ال عدد موجب في زائد ما لا نهاية هو زائد ما لا نهاية. إذا كان ال سالب في زائد ما لا نهاية يساوي ناقص ما لا نهاية. إذا كان ال موجب في ناقص ما لا نهاية يساوي ناقص ما لا نهاية. وإذا كان ال سالب في ناقص ما لا نهاية يساوي زائد ما لا نهاية. نجيب عن النهاية الأولى. نستخدم الخاصية. لدينا x أس 2 زائد 5 دالة حدودية و3 ناقص x أس 5 دالة حدودية. إذن نطبق الخاصية. إذن النهاية هي يساوي la limite lorsque x tend vers plus l'infini x أس 2 sur moins x à la puissance 2. ثم نختزل ب x أس 2 يساوي ناقص 1. بالنسبة للنهاية الموالية la limite lorsque x tend vers moins l'infini moins 2x sur 4x à la puissance 2 plus 8. بالنسبة لهذه النهاية الحد اللي عنده أكبر أس في البسط هو ناقص 2x. إذن يساوي ناقص 2x. والحد اللي عنده أكبر أس في المقام هو 4x أس 2. غنختزلو x ونختزلو بجوج وغادي نحصلو على لا ليميت لوغسكو x tend vers moins l'infini de moins 1 sur 2x. بالنسبة للحساب لهاد النهاية هادي، أولا باش نحسبو هاد النهاية نعوضو x بناقص ما لا نهاية، غتولي عندنا ناقص ما لا نهاية. نستخدمو هاد الخاصية ناقص ما لا نهاية في عدد موجب غادي يعطينا ناقص ما لا نهاية. إذا 1 على ناقص ما لا نهاية أو زائد ما لا نهاية كما عرفنا هو 0. إذا النهاية هي 0. نمرو النهاية التالية. بالنسبة لهاد النهاية هادي limite lorsque x tend vers plus l'infini de 7x à la puissance 2 plus x sur 6x plus 9. بالنسبة لهاد النهاية الحد اللي عنده أكبر أس في البسط هو 7x أس 2 والحد اللي عنده أكبر أس بالنسبة للمقام هو 6x. إذا ليميت إيكال 7x أس 2 على 6x. غنختازلو x غتعطينا ليميت عندما يؤول x إلى غتعطينا ليميت لوغسكو x tend vers plus l'infini 7 على 6x يساوي زائد ما لا نهاية في عدد موجب هي زائد ما لا نهاية. بالنسبة للنهاية الأخيرة لا ليميت لوغسكو x tend vers ناقص ما لا نهاية x à la puissance 3 moins 14x à la puissance 5 sur 1 plus 7x. بالنسبة لهذه النهاية هذه عندنا الحد اللي عنده أكبر أس هو ناقص 14x أس 5 والحد اللي عنده أكبر أس في المقام هو 7x. إذا يساوي ناقص 14x أس 5 على 7x يساوي غنختزلو بسبعة غتعطينا ناقص x أس 4. إذا باش نحسبو هاد النهاية هادي غنعوضو x بناقص ما لا نهاية. ناقص ما لا نهاية أس 4 هو زائد ما لا نهاية في عدد سالب. غنستخدمو هاد الخاصية هادي. إذا غتعطينا هي ناقص ما لا نهاية. غندوزو للطريقة الرابعة. الطريقة الرابعة كتقول si f est une fonction et la limite lorsque x tend vers plus l'infini au moins l'infini de f de x égale à L, alors la limite de racine de f de x égale à racine de L. بالنسبة للنهاية هذه اللي كتعطينا واحد الدالة النهاية ديالها هي L. إذا درنا الجذر غتولي عندنا هي جذر L. إذا نجاوبو على هاد النهاية limite lorsque x tend vers moins l'infini la racine de 4x sur x plus 1. باش نجاوب على هذه النهاية أولا نحسبوا ما بداخل الجذر. إذن ما بداخل الجذر
نهايته هو la limite lorsque x tend vers moins l'infini de 4x sur x plus 1. عندنا الحد اللي عنده أكبر أس هو 4x في البسط، والحد اللي عنده أكبر أس هو x في المقام. إذا la limite x tend vers moins l'infini de 4x على x، ثم نختزلو x، ثم نحصلو على 4. إذا la limite lorsque x tend vers moins l'infini de 4x sur x égale 4. ثم نعوضو 4 ما بداخل جذر غتعطينا جذر 4 هي 2. بالنسبة للنهاية الموالية la limite lorsque x tend vers plus l'infini de 1 sur 1 sur x، نحسبو النهاية ما بداخل جذر كما تعرفنا في هذه الطريقة. إذن la limite lorsque x tend vers moins l'infini de 1 plus 1 sur x هي 1، لأن la limite ديال 1 sur x هي 0 كما تعرفنا سابقا أن 1 على l'infini égale 0. إذن لا ليميت هي جذر 1، نعوضو 1 داخل جذر غيعطينا 1. بالنسبة للنهاية الموالية لا ليميت لوغسكو إكس تون فاغ موال انفيني جذر 4 إكس أس 2 على 2 إكس 2 زائد 1. أولا نحسبو كذلك لا ليميت ما بداخل الجذر. إذن لا ليميت لوغسكو إكس تون فاغ موال انفيني 4 إكس أو كاري سيغ 2 إكس أو كاري بلس 1 كتساوي لنا أكبر حد في الوسط هو 4 إكس أس 2 وفي المقام هو 2 إكس أس 2. غنختازلو بجوج ونختازلو بإكس أس 2 غنحصلو على 2 ورجعو نعوضوها في الجذر غتعطينا جذر 2. بالنسبة للتقنية si f est une fonction et la limite lorsque x tend vers plus l'infini au moins l'infini de f de x égale à plus l'infini, alors la limite de racine de f égale à plus l'infini. مثال الأول la limite lorsque x tend vers plus l'infini de racine 4x moins 1. إذا باش نجاوب على هاد النهاية نجاوبو على الدالة ما بداخل. إذا limite de x tend vers plus l'infini de 4x moins 1 هي limite ديال 4x هي plus l'infini، ورجعو نعوضو plus l'infini في النهاية السابقة غنحصلو على جذر plus l'infini اللي هو plus l'infini. بالنسبة للنهاية الموالية la limite lorsque x tend vers plus l'infini de racine x au carré moins 3x. إذا نحسبو la limite ديال ما بداخل الجذر. إذا la limite lorsque x tend vers plus l'infini ديال x au carré moins 3x هي plus l'infini. لماذا؟ لأن هي النهاية ديال الحد الذي لديه أكبر أس. ورجعو نعوضو plus l'infini في النهاية السابقة غتعطينا جذر plus l'infini اللي هي plus l'infini باستخدام هذه الخاصية. بالنسبة للمثال الثالث la limite lorsque x tend vers moins l'infini de 2x fois la racine de 2 moins 3x. أولا النهاية ديال 2x هي moins l'infini، والنهاية ديال ما بداخل الجذر هي plus l'infini. لماذا؟ لأن la limite ديال ناقص 3x هي moins l'infini في moins هي plus l'infini باستخدام الخاصية السابقة. la limite de x هي moins l'infini، donc moins l'infini في plus l'infini égale moins l'infini.